الانسان بس شوية يصفن بينه وبين نفسه، يفكر: الله ايش منطي يا اخي. مو بس عطاء جود، مرات واحد يفكر الله ايش منطي جود. لا لا، اكو نص يخوف، رعب: يا من منعه عطاء. هاي شنو هاي؟ والله تعال، شلون تمنع؟ شلون تعطي؟ هو منع، هو انت من لا، هو هذا المنع هم عطاء. لو الانسان يفكر انه اكو اشياء منع عنها، لو يتخيل انها صارت، يمكن هاي مصيبة تصير عليه. مرات الانسان شنو يريد له شغله، الا هاي الله ما يعطيها له، يمنع من عندها، لان الله بعلمه وبحكمته يعلم انه لو اعطاها لشنو؟ لصارت مو من مصلحته، فصار حتى منع شنو؟ منع عطاء. يا من منعه عطاء. احيانا تقول والله انا لو هيك صاير وياي كذا. هو الانسان لو الله يراوي الحقيقة ليه قدامه شوية، يفتح له البرده، يشوف انه هاي الشغلة لو صايرة اللي كان يقضي عليها ليالي يدعى الله انه يعطيها له، هاي الشغلة لو صايرة كان ما كانت فيها مصلحته. الحمد لله، قولوا الحمد لله.